السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في حصة جديدة على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية بسهولة. حصتنا اليوم سوف تكون حول السفر لو فواياج. حصة اليوم سوف أتطرق إلى تقريبا جميع المفردات التي نستعملها خلال السفر، وأيضا فيها سوف تستطيعون تكوين جملة سليمة وصحيحة، وذلك دون أخطاء. على بركة الله. إذا أردت أن أقول أنا ذاهب في سفر، أنا ذاهب في سفر، كيف أقولها باللغة الفرنسية؟ سوف أقول Je pars en voyage. Je pars en voyage. هنا لا نقول je vais en voyage، وإنما نقول je pars en voyage. Je pars en voyage. أنا ذاهب في سفر. أيضا كيف أقول أنا ذاهب في عطلة؟ أنا ذاهب في عطلة. سوف أقول Je pars en vacances. Je pars en vacances. هنا قد استطعتم أن تعرفون voyage السفر، vacances هي العطلة. Je pars أنا ذاهب en vacances. وأيضا ماذا قلنا عن أنا ذاهب في سفر؟ Je pars en voyage. Je pars en voyage. قولوا لي كيف أقول أنا ذاهب إلى البحر؟ أنا ذاهب إلى البحر. كيف نقولها باللغة الفرنسية؟ سوف نقول Je vais à la mer. هنا لا نستعمل je pars، وإنما نستعمل je vais. Le verbe aller. Je vais à la mer. Je vais à la mer. كيف نقول أنا ذاهب إلى الجبل؟ أنا ذاهب إلى الجبل. كيف أقولها باللغة الفرنسية؟ سوف أقول Je vais à la montagne. Je vais à la montagne. Je vais à la montagne. أنا ذاهب إلى الجبل. أنا ذاهب إلى البحر قلنا Je vais à la mer. Je vais à la mer. أنا ذاهب إلى الجبل سوف أقول Je vais à la montagne. Je vais à la montagne. وهكذا. هنا تعلمتم المونتان هو الجبل، la mer هو البحر، voyage هو السفر، وأيضا vacances هي العطلة. هكذا سوف تتعلمون تكوين الجمل. تستطيعون بأنفسكم تكوين جمل صحيحة وسليمة. كيف أقول أنا ذاهب إلى الريف؟ أنا ذاهب إلى الريف. سوف أقول Je vais à la campagne. Je vais à la campagne. أنا ذاهب إلى الريف. Je vais à la campagne. ماذا تعلمنا؟ تعلمنا كيف نقول أنا ذاهب في سفر. تعلمنا أيضا أنا ذاهب في عطلة. أنا ذاهب إلى البحر. أنا ذاهب إلى الجبل. أنا ذاهب إلى الريف. وهكذا. هل تذكرتم كيف نقولها بالفرنسية؟ أنا ذاهب في سفر. Je pars en voyage. Je pars en voyage. أنا ذاهب في عطلة. Je pars en vacances. Je pars en vacances. أنا ذاهب إلى البحر. Je vais à la mer. Je vais à la mer. أنا ذاهب في جبل. Je vais à la montagne. Je vais à la montagne. أنا ذاهب إلى الريف. Je vais à la campagne. Je vais à la campagne. هكذا. أتعمد التكرار لكي تستطيعون التكلم مباشرة، لا تحتاجون إلى من بعد إلى التأجيل. تعلم ثم تكلم. Les préparations de voyage. Les préparations de voyage. إعداد للسفر. ماذا نحتاج عند السفر؟ Les préparations de voyage. إعداد للسفر.
كيف تقول يجب أن تعبئ شنطتنا؟ يجب أن تعبئ شنطتنا. أنت يجب أن تعبئ شنطتنا. يجب هي tu dois. Tu dois faire notre valise. Tu dois faire notre valise. يجب أن تعبئ شنطتنا. كيف نقول يجب أن لا تنسى شيئا؟ هذه الجملة نستعملها كثيرا عندما نريد أن نسافر أو نخرج من المنزل. نقول يجب أن لا تنسى شيئا. كيف أقولها بالفرنسية؟ هنا سوف أقول tu ne dois rien oublier. Tu ne dois rien oublier. هكذا tu ne dois rien oublier. عندما نريد أن نسافر ماذا نحتاج؟ إلى شنطة. كيف أقول لك تحتاج إلى شنطة كبيرة؟ أنت تحتاج إلى شنطة كبيرة. كيف أقولها؟ حاولوا أن تجيبوا قبل أن تعرفوا الإجابة. حاولوا أن توقفوا الفيديو حتى تجيبون، ثم بعد ذلك أتمموا الفيديو وقوموا بالتصحيح. سوف أقول كيف تحتاج إلى شنطة كبيرة. سوف أقولها Tu as besoin d'une grande valise. Tu as besoin d'une grande valise. أنت تحتاج إلى شنطة كبيرة. Tu as besoin تحتاج d'une grande valise. إلى شنطة كبيرة. Tu as besoin d'une grande valise. لا تنسى جواز السفر. لا تنسى جواز السفر. سوف أقول n'oublie pas ton passeport. N'oublie pas ton passeport. لا تنسى جواز السفر. N'oublie pas ton passeport. لا تنسى تذكرة الطيران. كيف أقولها؟ تذكرة N'oublie pas ton billet d'avion. N'oublie pas ton billet d'avion. N'oublie pas ton billet d'avion. داك ton billet d'avion هي تذكرتك، تذكرة الطيران. أيضا لا تنسى الشيكات السياحية. N'oublie pas tes chics de voyage. Tes chics de voyage. N'oublie pas tes chics de voyage. لا تنسى الشيكات السياحية. هل تتذكرون كيف قلت يجب أن تعبئ شنطتنا؟ كيف قلتها باللغة الفرنسية؟ Tu dois faire notre valise. Tu dois faire notre valise. يجب أن تعبئ شنطتنا. Tu dois faire notre valise. كيف أيضا قلت يجب أن لا تنسى شيئا؟ Tu ne dois rien oublier. Tu ne dois rien oublier. يجب أن لا تنسى شيئا. أيضا قلت تحتاج إلى شنطة كبيرة. كيف أقولها؟ هل تتذكرون؟ تحتاج إلى شنطة كبيرة. كيف قلتها؟ Tu as besoin d'une grande valise. Tu as besoin d'une grande valise. تحتاج إلى شنطة كبيرة. أيضا قلت لا تنسى جواز السفر. قولوا لي كيف قلتها؟ لا تنسى جواز السفر. N'oublie pas ton passeport. N'oublie pas ton passeport. هنا عندما أريد أن أعبر عن شيء لك أنت أقول ton passeport. ton passeport لأن passeport هنا ماسكيلة. N'oublie pas ton passeport. كيف قلت أيضا لا تنسى تذكرة الطيران؟ N'oublie pas ton billet d'avion. تذكرة الطيران هي billet d'avion. وتذكرتك أنت هنا استعملت ton لأنسبها لك أنت. ton billet d'avion. N'oubliez pas ton billet d'avion. أيضا قلت لا تنسى الشيكات السياحية وهي n'oubliez pas tes chics de voyage. هنا استعملت tes لأن شيك وهنا شيكات ليس شيك واحد، لهذا استعملت تي او اس. N'oubliez pas tes chics de voyage. لا تنسى الشيكات السياحية.
أصدقائي، وصلنا إلى نهاية الحصة، إلى حصة مقبلة إن شاء الله. قوموا بالإعجاب إذا أعجبكم الفيديو، ومن منكم لم يشترك فليشترك في القناة وليفعل الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. فهناك حصص مقبلة سوف أقدم لكم جمل رائعة سوف تتعلمون من خلالها التكلم بسرعة وبطلاقة. إلى اللقاء.